انا اليوم ضيافة زينة. زينة وديناها للطبيب، وديناها على مود يتابع وضعها الصحي. ها رحتي كربلاء؟ اي رحت. وبغداد؟ اي ما رحت. وان شاء الله اكو تطور بموضوعها، وان شاء الله ترجع تمشي عن قريب. بس انا بدي اشكي لكم من زينة. زينة لازمك شكليت، لا قدمت لي شكليت، لعد هي مو قدامكم تقول تعال اقدم لك كعك وكاكاو، وين الكعك؟ والله يا ترى. هذا كعك. وين كل شيء ماكو. هذا كعك والله. زين. ام سجادة تجيبه. هذا كعك. مو هيك قدموا، مو هيك قدموا. لا ده لا تحطين طبله، تحطين. لا طبله لا شنو ها؟ زينة. زينة لا زينة، لا عاد الشكليت هذا لا قدمتي لي شكليته، لا قدمتي لي شيء. هاي شكليت. هذا شكليت. لا انت مو تقولين احنا اصدقاء واخوان. ها؟ هذا شكليت. يا جماعة انا اليوم بدي اشكي لكم على زينة. لا والله. ها؟ هواية تعزك، هواية تعزك والله العظيم. هي عزيزه وغاليه. اي والله. بس انا برمضان كله انت من تفتر بالمحافظات وتحكي ويا النسوان الكبار. اي. كل ما تحكي وياها تقول لها هلهلي. اي هلهلي. تعرفين هلهلي؟ لا لا هلهلي. تعرف تهلهل ولا لا؟ ها؟ تعرف؟ اي تعرف. سمعيني. مو عيب الرياجيل. مو عيب الرياجيل. احنا اليوم كلش فرحانين بضيافتكم، بيتكم عامر. شنو هالجمال يا الله. واحنا جينا على مود ناخذكم وزارة الصحة وللطبيب. شنو هالحسن يا الله. انا مستعدة. شنو هالضحكه الحلوة يا الله. اي بس هاي اشوف هاي دكه مال بيت. اي اي ما تقدر تصعدها. صعوبة اصعدها 5 دكات. سباعيه هي. القادم احسن. قول يا الله. يا الله. بعد شو وقت القادم؟ لا لا قول يا الله. زينة. احنا 20 سنة و40 سنة، انا عمري 40. مو هو الطبيب يقول 40 سنة ظهر هيك، ما يصير بهاللحظة راسا يصير. اي والله. ان شاء الله تقدم بهذا المجال. تمام؟ هو دكتور اجنبي يعرف. مولده. هم يحبك. زرق صبور. الفرع كله يحبك. يصيحون علي الخالد، عافية اذا اجى علي الخالد يقول لنا ما قلت لهم على الموعد. يتمون هنا نعود. يا هو علي يا هو حسين، شو بينهم؟ شو سكت؟ هاي شنو شبيها زينة اليوم؟ على العيون. شبيها؟ العيون ملونة حلوة. شو سكتي تتغزلين بالعالم؟ هو يقول علي وحسين عيونهم ملونة. هذا وين عيونهم ملونة؟ لا لا علاوي، بس علاوي عيونه حلوة. هذا عيونه عسلية. انت عيونك حلوة. خاله قولي لها دولة العين. دولة العين تخبل. شلون ابتسامة حلوة. انا اشكركم على تسلم رحم الله والديك. على هاي الضيافة الحلوة. مسجات تجي ويانا. هلا بيك. يلا مسجات. مسجات. اخر كلمة بالتصوير يصورون؟ ايه يصورون؟ قولي. يلا روح. اوكي لحظة لحظة. اما الوداعيه يعني. يلا شكو. نشوف الوداعيه. دورة العين تخبل. هذا علي الخالدي. انا شوفك انت مو تلعب رياضة وجيم وهاي السوالف. ناكل اللخ حظ لك قوطيه بقلاوه. لا لا خلينا نكبر صورته. ايوه من تجي والله لو تلق قوطيه بقلاوه. نكبر باوع نكبر صورتك بس بنطيها. لا ما انطيها هنا، ادقها بالهول. مخابط بوقه مسجل. لا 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 هي بواقه صحيح بواقه، بس ما تبوق صواب، بس تبوق اكل. شنو باقيت منك؟ شنو هالجمال شنو هالحسن. الله يخليك ماما. بس تبوك كعك وهاي. زين اخر سؤال. يلا نروح متاخرنا على الوزارة. انت يا اغنية تحب انت يعني من جيل طيبين؟ انا جيل طيبين. اي جيل الطيبين. اي جيل الطيبين يا اغنية. يا اغنية بس اهدي لك اياها. ايه. ها؟ يا اغنية. بس انت وحدك لي. شنو ها؟ بس المطربين الكبار عمالقة. حسين نعمه هو ذاك اليوم قال لي حسين غريب الروح. غريب الروح. صدق؟ اموت عليه والله. يلا يلا مو نريد نروح للوزارة حبابة. والله يروح. يلا يلا يلا. التصوير. يلا. يلا في امان الله. زينة امي يمش دير بالك عليها. دير بالك على بيبي. ايه. تمام؟ يلا وانت هم دير بالك على نفسك. نشوفك بخير ان شاء الله. يلا. سباعيه هي. يلا مسجاد. مع السلامة مسجاد. ها تعالي. تعزك هواية تعزك والله العظيم. هي عزيزه وغاليه. اي والله. بس انا برمضان كله انت من تفتر بالمحافظات وتحكي ويا النسوان الكبار. اي. كل ما. إيه. كل ما تحكي وياها تقول هلهلي. اريد هلهوله. تعرفين تهلين؟ لا اقعد. تهلين؟ تعرف تهلين ولا لا؟ ها؟ ها تعرف اي تهلين؟ تعرف. سمعيني. مو عيب الرياجيل. ها؟ مو عيب الرياجيل. احنا اليوم كلش فرحانين بضيافتكم، بيتكم عامر. شن هالجمال بيتكم يا الله. عامر. واحنا جينا على مود ناخذكم وزارة الصحة وللطبيب. شن هالحسن يا الله. انا مستعدة. شنو هالضحكة الحلوة يا الله. اي بس لا هاي تخطي. اشوف هاي دكه مال بيت. اي اي ما تقدر تصعد. صعوبة اصعدها وانت خمس دكات. سباعيه هي. إيه. القادم احسن. قول يا الله. يا الله. بعد شفت القادم. لا قول يا الله. زينة. قول يا الله. احنا 20 سنة و40 سنة، ما يخالف. انا عمري 40. مو هو الطبيب يقول 40 سنة ظهرها هيك، ما يصير بهاللحظة راسا يصير. أي والله. أكو ان شاء الله تقدم بهذا المجال. تمام. هو دكتور اجنبي ويعرف. هاي مال من الجنطة؟ هاي مالتي. مالتك؟ شنو بيها؟ يا باقة الكعك. باعي يا شلون باقة الكعك، باعي باعي باقة الكعك. يا مو شفتي؟ لا كل دورة من تجي تبوق الكعك. شنو هاي ايش طلعت؟ باقة الكعك. مثل نظار. يلا ما يخالف. نظار. يا هاي شنو؟ وهذا بثواب من؟ وهذا الكعك بأربعة غالي، باقة الكعك. لا هي هاي. مسجات مسجات راحت ختلت. شنو هذا الكعك ضمته بالعلاقة؟ هي اشترته. لا انا والله العظيم انا جبته كيلو بأربعة. ما ادري. وهذا اللي بالجنطة هم ما تدرين؟ هذا اللي بالجنطة ما تدرين؟ لا ما. هاي بنتك مسجات باعي، هاي تربيتك، ام الشوارع، ام البوب، نعال مشقوق، نعال مفتوق، عبا مسروق، عبا ملخه، عبا وسخة، ما تغلط باب باب، حتى موافق وعدنان حبته. زين؟ احكي قولي، ايش تربين بنيه بواقه؟ تبوق الكعك؟ احكي. انت مو ما امها؟ باقته لا. طبعا فزاعه. اخذته عالمي قدامي. لا بالجنطه والله العظيم كان هسه بالعلاقة. اي هي جابته لما يعني تشوفيه. انت اقول لك ليش تفزعي لها؟ نينات كم بواقات. الامايه والبنتايه حتى تاكلين انت ويا شاي وكعك العصرية، تخوطن بالشاي والاستكان، اها وتاكلن. مات الشوارع. الكعك، باقي الكعك وين؟ باقي الكعك وين؟ علي الخالدي. الباقي الكعك وين؟ علي الخالدي خذه. علي الخالدي، علي الخالدي، علي الخالدي ما يمد ايديه. انت بواقه حرامية كلاوتشيه. وين الكعك؟ الكعك وينه؟ رفعه. الكعك عزة والله العظيم جبت كيلو عزة والشكليت 3 كيلوات شكليت انا جايبه باع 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 كافي عاد. وين الكعك؟ الكعك وين مسجل؟ لا تبوقين صدق. لا قالوا الحبايب والقرايب مسجل تبوق. مسجل امي نايمة سكتي. مسجل وين الكعك؟ امي نايمة سكتي، نايمة لا تقعديها. امي نايمة، امي نايمة، امي امي امي. انا اقول ام زينة ايش قد حلوة. امي ام زينة عرفت على منو طالعه حلوة. من هي؟ انت امي من اصول سعودي والله العظيم. امك حلوة. امي من اصول سعودي، ميلها سودة. لا تخفى. من اصول سعودي امي، جدهم الكبير يعني. طابله طابله. هاي الطبلة، هاي الطبلة الصفراء. يا صبره يا زينة من قطيف. يا من إيه. هاي الطبلة. جيب الطبلة، جيب الطبلة. إيه. خذوا لي صوره ويا زينة وزينه هنا، خليني اشوفهم اقول لهم قدمت لي كعك. عمر طاح الكعك. عينها ورا. يجيب الطبلة بس جيب الطبلة حتى في الكاميرا. كيف؟ هاي زينة عينها ورا. انا اذا الهيوله مو نانا. ها وديني للاستوديو وش اسمه يوديك. هاي مو امان الطبلة. ترى تنكسر. هذا استاذ كان حامض. يلا لان الصورة والله انا هنا ضايع، خلينا ناخذ صوره، خلينا ننشرها. اقول لهم اليوم انا بضيع زينة، بس ضحكي دورة العين. ضحكت له لا؟ زين معطينا اضاءة شوي. خالة تعالي ويانا خلينا ناخذ صوره. ايه. يلا. وين صار؟ ياباني. ها خالد. لان انشرها على التيك توك. شو تقولين عليها؟ علي الخالدي. شكري ودكتور. علي الخالدي هيل وفستقة واجمل ولد بالمنطقة. دكتور احمد هيل وفستقة واجمل ولد بالمنطقة. والله عندي. مخلد هيل وفستقة واجمل ولد بالمنطقة.